الله اوقاتكم زبائننا بكل خير. اليوم وفرنا لكم الجهاز من الشركة العالمية فيفو Y53، الطراز مالته. الجهاز اجى باللونين، اللون الذهبي واللون ال rose gold. طبعا هذا الجهاز يجي بمواصفات جدا عالية وسهل جدا بالاستخدام، راح نوضح لكم مالت المواصفات. طبعا بالنسبة لسعره جدا مناسب. هذا الجهاز اجى بمعالج Snapdragon رباعي النواة، وايضا ال RAM 4 جيجا وذاكره التخزين 64. طبعا الجهاز جدا سريع وسلس بالاستخدام، ينزل جميع البرامج والالعاب، من ضمنها الببجي وكل البرامج ينزلها. طبعا نذكر لكم بالنسبة لل SIM card، ياخذ double SIM card وايضا ياخذ ال RAM لحد 256. هذا الجهاز اجى بمميزات جدا عالية، وايضا يجي بسعر 65,000 والتوصيل مجانا لكافة محافظات العراق. بالنسبة للغراض اللي تجي وياه، الجهاز يجي وياه كارتونته وايضا السماعات والشاحنه مالته الاصلية. طبعا يجي وياه ايضا لزقه من الشركة. كل هذا اجى ب 65,000 والتوصيل مجانا لكافة محافظات العراق.